خيمة، والامان علينا خيمة، والامان علينا خيمة. العراق بالنسبة للعراق انا عراقي هنا، بس هذا ضيف علينا. حيوا العمان، كفو كفو. حيوا العمان حيوا، حيوا العمان حيوا، حيوا العمان حيوا، حيوا العمان حيوا، حيوا العمان حيوا. احنا انطلقنا من شمال محافظة واسط اللي هي موقعها الجغرافي جنوب بغداد، انطلاقة الى البصرة. وصلنا اليوم العصر بمسار 12 يوم على الدراجات الهوائية. الرسالة اللي حبينا نقدمها، احنا يوتيوبرية ومتواصلين على التواصل الاجتماعي، نقلنا الصورة الحقيقية. صار لكم 12 يوم، صار 12 يوم مسيرتنا بمسار 500. برد الجو اكيد بارد، ووصلنا مرحلة انه الضباب من نشوف. اي بالله الكريم طلعنا مسار 500 كيلو، ما احتاجينا دعم خارجي، والحمد لله وشكر. نقلنا صوره بانه العراق عراق واحد، عرب واحد، وكل احنا من طبينا ببيوت يستضافونا الصغير قبل الكبير. من امس اول ما وصلنا والله لليوم ما حد، والله من ساعة الغداء ما خلونا ندفع سيارة، ما خلونا ندفع والله. يعني الله يعلم الكرم العراقي اليوم بين بشكل مبالغ فيه حقيقة، فعسى الله يبارك لكم. ابن عمي ترى مو الكرم العراقي، احنا العرب بصورة عامة.